بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. البنات، اليوم راح نديرو مع بعضنا واش راح نقول لكم، الطاكوس البسكري. ها حطيت زوج كيلات، شتو الباطه تاع المكارين تاع نص كيلو، درت بها زوج كيلات بها، وكل وحده دير على حساب العيلة تاعها. اللي يعودوا في قليل دير وحده ونص، بزاف عليها. الماء بارد البنات، ما تسخنوه ما والو، الحالة وسخون. تفقسوا مرة فريدة، ان شاء الله ما تجيش جارية. دوك قال لك زيد الماء والدقيق، بني عمرانهم في الطريق. ها ان شاء الله يكون يشرب. البنات راح عليا الحال، رايحة نحطها انا في العجان يعجنها لي كالساعه ونولي نحممها معاكم. ما حبيتش نجبد القصعه على خاطر راه رايحة نحطها في العجان، قلت ما كان له. ومن بعد كي نحممها مش راح نحطها بعد اصلا في القصعه، نديرها في les plateaux برك. ها او يشرب الدقيق، شتو والله يشرب. ها هي البنات، هاي تستعجل. دوك نحط لها الماء برك، نسقيها ونحيها. ها اول خطر عنده الغطا تاعو هذا، شتوه؟ ها شتو الغطا تاعو، راني هزت له غير منا برك. ها البنات حموها، ما ديروش كبيرة بزاف، هاي ما عليهاش، تعجنت على الكيف. كيما نديروا البوراك ما تخافوا منه، ساهل. شوفوا ما عندي كيفاه نقول لكم على السهوليه تاعو هذه. هاي يعني شفتو، دوك نجي ليك درك. ها شوفوا الحبة اللي طابت، نحيتها البنات. اون كيزيد يعوج لي التليفون ما يصورليش. شفتوها؟ شوفوا الله غادي تسمعوا، الله يبارك. شوف طاب يهبل، ما كانش تيحمر. البنات ها هاني وجدتها، الله يبارك، ما عندي ما نقول لكم. البنه تاني كذلك ما عندي ما نقول لكم. شوفوا ترى واش راح نقول لكم. هيا في امان الله، وبقاو على خير وفي ساعة خلاف ومع وصفه خلاف. هيا بالسلامة.